السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. محبي قناة أم يقين، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم إن شاء الله فيديو زوين بزاف. اليوم إن شاء الله غن partager معكم الأجواء ديال عاشوراء اللي دوزنا في المغرب. واخا كان فات الحال على عاشوراء، ولكن صراحة احتفلنا بالعاشوراء مع ماما والعائلة، المهم والأصدقاء ديال ماما. صراحة دوزنا واحد النهار اللي زوين بزاف بزاف بزاف، وماما جابت النقاشه ودات الحنة وداك الشيء كامل. المهم خليكم معايا باش تشوفوا الاجواء كاملين. هنايا البنات قبل ما ن partager معكم الاجواء، هنايا المهم بعض اللقطات من داك الشيء اللي وجدنا. هنايا البنات وجدت جوج بسطيلات يعني الغدا تغدينا بهم هما الاولين. هنايا كنت كنعمر البسطيله، صراحة جات زوينة بزاف. المهم البسطيله ديال الدجاج. المهم خليكم معايا باش تشوفوا كل شيء. صراحة دوزنا واحد النهار زوين بزاف. هنايا البنات صغير بعض اللقطات وصافي، يعني ما صورتش معكم بالتفاصيل. صافي هنايا كنت كنلمط في البسطيله. المهم راكم عارفين الطريقة وداك الشيء كامل، déjà سبق ليا و partagé تها معاكم. هنايا كندهنها بالزبده يعني باش ما تجيش ناشفة. صراحة جات لذيذة وجات زوينة. واخا درتها بالزربه، راكم عارفين ملي كتمشيو شي بلاصة هكا، ملي كنمشي للمغرب انا بعدا صراحة ما كندير والو، واخا كنوجد شي حاجة يعني مرة مرة. المهم هنايا وجدت هاد البسطيلات جاو زوينين. المهم خليكم معايا باش تشوفوا الاجواء ديالنا كيفاش كان، يعني كيفاش كندوزوا العاشوراء وكيفاش احتفلنا وكيفاش فرحنا. صافي هادشي اللي كاين البنات، وبغيت ن partager ه معكم وصافي. وبالنسبة للورقه ديال المغرب البنات، الورقة ديال البسطيله ما تلقاوش بحالها، صراحة زوينة بزاف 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 وكتساعد في الخدمة، ماشي بحال البسطيله اللي الورقة اللي عندنا حنايا هنايا في اوروبا. ما عندناش هاد الورقة اللي زوينة بزاف هادي، يعني كتلمط بكل سهولة وكتجي البسطيله ديالها زوينة وكتجي مقرمشه، الصراحة كتجي ولا اروع. صافي هنايا البنات هانتوما من بعد ما وجدت هاد البسطيلات بجوج، هانتوما دابا ندخلهم الفران. من بعد هانتوما غادي نزينوهم. هنايا اختي اللي كتزين فيهم. صافي دهناهم بالعسل هما الاولين، من بعد زدنا عليهم في جناب لوز effilé، من بعد زدت فوق منه سكر glacé هانتوما كما كتشوفوا. صافي من بعد غتزينا بالورد وصافي البنات. هادشي اللي كاين، يعني ساهله ومهله. صراحة ما كانش عندنا الوقت الكافي باش نديروا البريوات وداكشي، يعني زيناها غير بالورد في الوسط وصافي. هادشي اللي كاين. المهم جات زوينة وجات لذيذة الصراحة، واخا هكاك جات ولا اروع. فرحنا هو كلشي، نشطنا هو كلشي، يعني الماكلة ماشي هي كلشي، غير هذيك الفرحة وهذيك الجماعة هي كلشي، دنيا وما فيها الصراحة. صافي وبالنسبة لل dessert وجدت واحد الكوخاضه سهلة ومهله الصراحة، الكوخاضه مع الفواكه. صافي هنايا قدمنا هاد الكوخاضه مع هاد الفواكه المعلبه، الصراحة كيعطي واحد المذاق زوين الكوخاضه. المهم تزيين اختياري، زينتهم بالشكلاط، ولكن c'est dommage الشكلاط داب ليا حيت الصهد بزاف. هنايا البنات من بعد ما تغدينا الحمد لله وشبعنا ضحكنا، من بعد جمعنا الطبلة وداكشي كامل. في ال goûter غادي نقدموا هادشي كامل. المهم العاشوراء درنا ال goûter وداكشي كامل. المهم الحنة درتو في العشية. المهم هانتوما كما كتشوفوا معايا هنايا غنديروا هذوك مكسرات وداكشي كامل في هاد الصحن، هاد الفراقه البنات. المهم يعني واحد الصحن درت فيه هاد المكسرات، واحد الصحن درنا فيه صراحة ما عرفاش سميتهم بالعربية، بحال الزرع هكا، يعني ما عرفتش سميتهم، ما غاديش نقدر نقول لكم سميتو بالعربية وانا ما عارفاش سميتو. المهم غنوريه لكم دابا. صافي هنايا درنا شي شوية ديال الكركاع في الوسط، غادي نديرو التمر مع الكركاع هانتوما. المهم غادي نعمرو هاد الفرقة كاملة. صافي وهنايا كما قلت لكم صافي المهم غادي نقدمو على هذا الشكل. وهنايا البنات هذا هو الزرع اللي محمر، ما عرفتش سميتو والله العظيم بالعربية ما عارفاش سميتو. صافي هنايا هزينا المسكه، المسكه ديال المغرب اللي معروفة الصراحة، زينا بها هذا الصحن وشوية ديال الحمص وداك الشيء. مهم المنظر ديالو جا زوين بزاف. وهنايا البنات درنا هنايا السواك، ودرنا هنايا هاد العلبة ديال الكحل وداك الشيء كامل. المهم زينا. ودرنا التقاليد والطقوس ديالنا. صافي كنتمنى يعجبكم الفيديو البنات. المهم خليكم معايا حتى نهاية الفيديو ملي ان شاء الله غنقش الحنة وداك الشيء كامل. المهم كنتمنى لكم فرجه ممتعة ومع السلامة. ولا ينعش. ولا.